تو انا وقت اللي نخمم ناخذ سبدري، نحب نعرفه نتاع بنات ولا نتاع اولاد، كيفاش نعمل؟ انا بحكم خبرتي باش نعرف، اما اليوم باش نعطيكم معلومة عندكم انتم. اعمل save الفيديو وتبعني. المعامل نتاع سبدريات اللي تصنع سبدريات، كي تخرج سبدريات تخرجهم المقاسات نتاعهم من 36 حتى ل 45. اللي تحت 36 الكل هذوكم enfant، واللي فوق ال 45 الكل نتاع ال grand، مقاسات خاص. وبالطبيعه فما ناس توصل حتى المقاسات نتاعها 50، 51 و 52. من 36 حتى ل 40 هذوما مقاسات بتاع بنات، وساعات يدخلوا معاهم 41. من 41 حتى ل 45 هذوما مقاسات نتاع اولاد، وساعات يدخلوا معاهم ل 40. باهي، ايش معناتها الكلام هذا؟ معناتها ال pointure من 36 حتى ل 39 هذوكم وانت عينيك مغمضه تاع بنات. باهي، كان انت تلبس 42 حتى ل 45 وانت عينيك مغمضه، هذوكم يلبسوا ولاد. بقى عندنا ال 40 وال 41، هذوما باش يكونوا unisexe، بتاع بنات وبتاع اولاد. donc لهنا يوفى الفيديو نتاعنا. بالطبيعة اذا تحب حاجة originale تبعنا على ال page نتاعنا انستغرام فكرون، والا اجا بحذانا البوتيك في زغوان ورا كارفور. تشاو تشاو.